السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي نحاول نكمل فيه سيت فواسي لو ريدريسمون كوموندي. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين، نتمنى تبارطاجيو مع صحابكم باش ديما يوصلكم الجديد لا فورماسيون كو جو لونس. دونك هاد لو ريدريسمون كوموندي تيتبازا على لوتيليزاسيون دان تيريستور. دونك علاش كنسميو كوموندي؟ حيت مين كنخدم بان تيريستور نورمالمون تيريستور خاصني حتى نعطيه لا كوموند. دونك غندير ان تي رابيل كونسيرنون les thyristors. Donc, كتعرفوا بأن un thyristor normalement il se comporte comme une diode ولكن donc il se comporte comme une diode ولكن حتى تنعطي l'impulsion de gâchette. Donc تلقى anode cathode gâchette. Donc من تيكون le courant de gâchette différent de zéro يعني كنعطي l'impulsion وكتكون la tension anode cathode كبر من zéro, le thyristor donc TH qui est amorcé. Mintangoul, elle est amorcée, elle est capable d'être amorcée. Donc, c'est-à-dire, elle est capable d'être amorcée, c'est-à-dire qu'elle est équivalent à un interrupteur fermé. Yani, la tension anode cathode, il est qu'un parfait. Yani, la tension anode cathode, égale à 0. Voilà. Donc, il est qu'un parfait. On a la tension anode cathode, من زيرو. دونك هاد لو تيريستور اون فوا كيتامورسا كيبقى امورسي، يعني واخا نعطي لا طونسيون في انود كاتود صغر من الزيرو كيبقى توجور امورسي. دونك ما تيتبلوكاش. لا سول كونديسيون باش يتبلوكا شنو هي يعني لو بلوكاج. دونك هنا غادي نحاول نكتب امورساج. دونك لو بلوكاج وقتاش بلوكاج يعني من تيكون لو courant اللي كيسيركيلي فيه، يعني لو كورون ITH هذا اللي دايز فيه هذا كيكون ايغال زيرو. دونك سيت فواسي كيكون TH ولا TH كيولي بلوكي. دونك هادو هما لي يعني واخا كنعطيه اون طونسيون، يعني واخا نعطيه تكون عندي اون طونسيون بحال دابا هنايا تكون عندي لا طونسيون positif وعطيت لو كورون دو غاشيت راه كيتامورسي تيولي ايكيفالون انتربتور فيرمي. اي دون سو كالا كيكون بحال اون ديود. باش نبلوكي خاصني لو كورون اي اللي دايز فيه اللي كيسيركولي فيه يكون بلوكي، يكون ايغال زيرو دو بلوكي. يعني واخا لا طونسيون كتكون صغر من زيرو وهو يعني فات مني امورسيتو ولات لا طونسيون صغر من زيرو تيبقى خدام il conduit. دونك هذا هو الفرق بينه وبين une diode. دونك نرجع نشوف لو مونتاج. دونك في هذا لو مونتاج هذا دونك عندنا لا طونسيون U de T c'est une tension alternative. دونك U de T normalement غادي الا بغيت ترسمها غادي تكون كوم سا. دونك c'est une tension sinusoïdale. voilà. Donc c'est une tension sinusoïdale. Donc هذه U de T. دونك هنايا عندي l'alternance positive هنا نيجاتيف، هنايا عندي بي وهنايا عندي دو بي وبيان سور هاد البلاصه هادي سي لا طونسيون يو ماكس. دونك لا بغيت ندير لوا دوم دونك شنو غتعطيني يو لا طونسيون يو لوا دوم موان دونك هنا لو كورون اي دونك لا طونسيون اي موان في تي اش موان في ايغال زيرو. فوالا. خدمت انا بون شارج ريزيستيف. هنايا خدمت بون شارج ريزيستيف يعني لا طونسيون في ايغال ار اي. فوالا. دونك غنكمل لاناليز تاع هاد لو طرافاي ولا هاد لو سيركوي هذا. دونك لا عندي لا طونسيون بوزيتيف جو سيبوز انني في واحد تيتا غنعطي لامورساج، يعني قبل ما عطيش لامورساج لو تيريستور بيان سور الي بلوكي. دونك غادي ندير من زيرو حتى لتيتا نورمالمون من زيرو حتى لتيتا ما عطيش لامورساج. دونك كنعطي لامورساج في هاد البلاصه هادي. دونك تي اش دونك اي courant de gâchette égale à 0. Donc c'est-à-dire TH bloqué. Donc شنو معنيتها TH bloqué؟ يعني équivalent l'interrupteur ouvert. يعني le courant ITH égale à 0 d'où V égale à 0. هادي لعوضت في هاد لا فورمول هادي. فوالا. دونك من تيتا لبي دونك شنو كيوقع؟
من تيتا البي شنو غيوقع؟ دونك لا غنكون عطيت لامورساج في هذا لو بوين هذا من هذا لهذا غنكون عطيت لامورساج. دونك اي غاشيت ديفيرون دو زيرو. لا طونسيون في لا طونسيون اي كبر من الزيرو حيت ما يمكنش نعطي لامبيسيون في ان طونسيون اللي في باغ اكزومبل في الالتيرنونس نيجاتيف. دونك اي جي ديفيرون دو زيرو ou la tension déjà elle est positive. يعني هاد l'impulsion عطيتها حتى كانت la tension positive. Donc la tension I égale à 0. Donc c'est-à-dire TH elle est amorcée. Amorcée. يعني TH équivalent interrupteur fermé. Donc on va dire VTH égale à 0 puisqu'il est amorcé. Donc VTH égale à 0 et je vais remplacer l'équation هادي. Donc il a remplacé في étoile شنو غتعطيني؟ غتعطيني U moins 0 moins V. U moins 0 moins V égale à 0. Donc c'est-à-dire U égale à V. Voilà. Donc il a رجعت من بي ل بي. دونك شنو غيوقع من بي ل بي؟ دونك عندي ديجا لا طونسيون نيجاتيف والتيريستور هذا التيريستور كان ديجا امورسي. دونك في لو بوين بي كان ديجا امورسي. دونك واخا لا طونسيون نيجاتيف راه ديجا قبلت امورسا. وحنا شنو قلنا بان التيريستور واخا تولي فيه لا طونسيون نيجاتيف تيبقى امورسي. شنو هي لا كونديسيون باش يتبلوكا؟ هي من لو كورون اي كيولي زيرو. اور حنا الا جينا نشوفو في لو او بوين دونك الا جيت نشوف انا او بوين بي دونك شنو كيوقع عندي لو سيركوي تاعي الي ريزيستيف. لو سيركوي الي ريزيستيف. دونك لا طونسيون دونك قلنا ملي كيكون عندنا ان سيركوي ريزيستيف سيتادير لا طونسيون و الكورون كيكونوا اون فاز. دونك U مع I en phase. C'est-à-dire, il a annulé la tension, le courant تيتبع. Donc, I égale à 0. Donc, I égale à 0. I TH. C'est-à-dire que le thyristor TH se bloque. Voilà. Donc, يعني TH se bloque. يعني V كتساوي ITH fois R كتساوي 0. Donc là, le thyristor se bloque. Donc, وكيبقى بلوكي حتى تنعطي une autre impulsion. دابا إلا جيت بغيت نرسم لي زاليور تاوعي. دونك لي زاليور تاوعي دونك شنو لقينا؟ غادي نعاود لو دياغرام. دونك فوالا غادي نحاول نبين تيتا، غنحاول نبين بي، وهنايا غنحاول نبين دو بي. دونك هنايا لو بوين زيرو وهذه لا طونسيون في. قلنا من زيرو لتيتا لو تيريستور بلوكي. دونك من زيرو لتيتا لو تيريستور بلوكي. دونك ملي كان بلوكي لقينا في ايغال زيرو. فوالا دونك ها هي زيرو انا غنرسمها. قلنا من تيتا لبي الي امورسي. دونك لقينا يو ايغال في. دونك غنجي ندير دي بوينتي و قلنا يو ايغال في. فوالا ها الشكل تاعها كيفاش غيكون يو ايغال في. قلنا من بي لدو بي لقينا لو تيريستور سو بلوك ولقينا في ايغال زيرو. دونك ها هي ولات زيرو. عاوتاني غتكمل زيرو حتى نعطي لامبيلسيون. دونك غنقاد دونك حتى نعطي لامبيلسيون. دونك هنايا غنعطي لامبيلسيون. دونك غيبقى غادي حتى لأون نوفيل امبيلسيون بحال دابا هنا دو بي بلس تيتا عاد غيطلع عاوتاني وينزل زيرو. فوالا سي سا. دونك هذه هي لا لور تاع في دو تي. الا بغيت نرسم بالنسبه للتيريستور بغيت نرسم لا لور تاع التيريستور باغ اكزومبل تاع في تي اش. دونك في تي اش دونك هنايا هذه تيتا، هنايا بي، هنايا دو بي. دونك غنشوف البوين او الي باسون. دونك من كيكون باسون قلنا في تي اش ايغال زيرو. دونك من تيكون باسون في تي اش ايغال زيرو ها هي. ومن كيكون من تيكون امورسي دونك من تيكون باسون ولا امورسي في تي اش ايغال زيرو. ومن تيكون بلوكي دونك في هاد لو بوين من تيكون بلوكي دونك الا جيت نعوض في لا فورميل اللي شفنا قبل في هادي من تيكون بلوكي يعني في ايغال زيرو يعني يو ايغال في تي اش. دونك هنايا يو ايغال في تي اش.
فوالا. دونك غنرجع لالور تاعي. دونك من 0 حتى لتيتا الي بلوكي. دونك لقينا بان او ايكال في تي اش. دونك او هنايا بوزيتيف طالعه. دونك ها نرسمها كومسا طالعه عاد تولي في الزيرو. ابخي من بيل دو بي هنايا في تي اش ايكال 0 ومن بيل دو بي قلنا او ايكال في تي اش. في تي اش في هاد البلاصه هادي ولا او في هاد البلاصه هادي الي نيجاتيف. دونك غادي نرسمها. دونك غتعطيني كومسا فوالا. عاوتاني غتبقى في هاد البلاصه او ايكال في تي اش دونك الي بوزيتيف فوالا. عاد ترجع عاوتاني من ورا لامورساج غتولي 0. دونك هادي هي لا لور فينال تاع في تي اش. دونك ميتنون الا بغيت نحسب لا فالور موين تاع في. دونك لا فالور موين تاع في. دونك عندي من هنايا شنو كيبان ليا؟ قلنا لا فالور موين سي اون سيرفاس نورمالمون. دونك شنو كيبان عندي؟ كيبان عندي ان لا بيريود هي من 0 حتى ل 2 بي، حيت من ورا 2 بي كيتعاود عندي عاوتاني الشكل. دونك غتكون هي 1 سور 2 بي. والانتغرال فين عندي لا سيرفاس في هاد البلاصه؟ عندي غير من تيتا لبي. دونك من تيتا لبي غادي ندير او نورمالمون في كتساوي او في دو تي في هاد البلاصه هادي هي. دونك هاد البوين هذا في ماكس هي او ماكس. هي او ماكس سينوس تيتا دي تيتا فوالا. دونك غادي نكمل الكالكول تاعي. دونك غتعطيني هي 1 سور 2 بي ونخرج او ماكس. دونك نخرج او ماكس ونا غيبقى الانتغرال من تيتا لبي سينوس تيتا دي تيتا. دونك ايغال هي او ماكس سور 2 بي وهنايا غتبقى ليا موان كوسينوس تيتا من 0 من تيتا باردون حتى ل بي. يعني هي او ماكس سور 2 بي وهنايا غتبقى دونك موان كوسينوس بي. موان كوسينوس بي هي ناقص 1 مع ناقص هي 1. وهنايا موان كوسينوس تيتا هي بلس كوسينوس تيتا. دونك هادي يعني لا فالور موين تاع في هي او ماكس سور 2 بي فاكتور دو 1 بلس كوسينوس تيتا. دونك اي كتفاري على حساب لونغل دامورساج. دونك نتمنى دونك هنايا هاد لا بارتي هادي نتمنى تكون هاد لا بارتي بانت لكم شويه. دونك نيزيتي با ا مي ليسي دي كومونتير. دونك كوم سا نكون معكم ان جور ونحاول نزيد دو بليس في لا فورماسيون. والسلام عليكم.